اليوم غادي نلعب gameplay ذئب واحد، ولكن ماشي اي gameplay عادي. اليوم غادي نلعب gameplay ذئب واحد ولكن بدون قفز. الدراري، غنجرب التحدي ديال اللعب بدون قفز ونشوف واش ال game كيطلع. الدراري، فيديو ناضي الدراري، وقع فيه واحد اللعيبات زوينين. ننصحكم تكملوا الفيديو من الاول حتى الاخر. وهذا هو عدد المشتركين في الفيديو اللي فات. نشوف واش هذا الفيديو هذا غنفوت هذا الرقم هذا ولا لا. وصلى على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. المهم الدراري، ندخلوا نجربوا gameplay بدون قفز ونشوفوا واش ربحوا ولا خسروا. ندخلوا ذئب واحد، let's go الدراري. الدراري، نحيت انايا espace، خاصني نبرك عليها. الدراري، محيد ال bouton القفز باش نعزل انا سلاح. وقت هادي دغيا هز لي MP. GG. اح، ping ping، وجا الله ال ping ping. الدراري احمر. ناقي صافي. فيق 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 فيق. الدراري على ملاقي، وقيلا داير لي تا هو مقلب ال noob ولا ما نعرف. شوف الدراري، بعد ما هاد الروندا هادي ليكم مخبى بعد شي وانطا. سمعتو حطيت حط ثلج، سمعتو حط ثلج وما نعرف. واحد الثلج هنا فاق مزيان. مكاينش نقاز، مكاينش نطلع فوق هاد اللعيبة. نسيت قاعد شنو كنرقص ليخ ولا. الدراري، اللعب راه صعيب بلا نقاز، ولكن نحاولوا معاه، نحاولوا. راه تحدي هذا تحدي. شنو نعزل؟ مازال السلاح صافي خاص السلاح هذا كيعتمد على التنقاط، تنقز والضرب، ولكن plan ال ping. لا، ال ping لا، خلينا مكملين مع هاد خونا هذا هو هذاك يعني. لا، ال ping خلينا مكملين صح. شو ما كاينش يطلع خوتي والزونه جيت تديني. نطلع الدراري، نطلع. انا درت نقاز الدراري حتى باش نطلع. هبط لي هنا الارض ال fight صافي، ماشي تخدم بيه. زيد، اجي زيد كاع. الدراري الذكاء، ضرب دور ضرب. ملي كنت خرجت ديك الساعات كان يقدر يعطيني شي وانطاق ولا تعرف ولا plan. الدراري دابا غنقص، دابا نقص التليفون. علاش؟ حيت راه باينة الا بقيت هنا نبقى خربقت. الا بقيت هنا تجي ديني ال zone شي حاجة. صافي، دابا عاد نبدا ال fight. فهم يضرب عليا. لا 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 لا، lag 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 lag. 100 1900 ديتو الدراري، 1900 ديتو. لعب الدراري بان ليا عادي عادي، حتى الدخونه ضدي شوية مبوت مسكين. هاز لي MP5 باينة يسيف عليه في هاد الروندات اللي بقى. دوب MP5 trois. الله يا ودي، زيد زيد ولدي، زيد ولدي، راه بغات نقازو ورابحك. زيد. اي ها هو هنا. شنو صافي خرج. شو هذا عاوتاني الدري؟ شنو داير؟ قاعد عارف انا الدراري بقيت مزومي هكا. المهم الدراري، جربنا التحدي ديال اللعب بدون قفز. التجربة الدراري كانت ما بين وبين، حتى انا لعبت ال ping ما عاونيش اول حاجه، وثاني حاجة اللي ضدي جا شوية ناقص، ما ماشي واحد اللي نشبكها معاه مزيان ولا مع ال fight. المهم الدراري، جربوها نتوما، وانا جاتني بعدا شوية صعيبة. جربوها نتوما وردوا علي في كومنتات واش التجربة جاتكم صعيبة ولا سهلة. هذا ما كان الدراري، ما تنساش دير like، تخبط داك abonner معاك. السلام عليكم.